أهلا وسهلا بكم بفيديو جديد من مطبخ أكلاتي لعمل أطيب برجر لحم. جربوا طريقتي، سيكون طعمه إدمان. هسه نبلش المكونات. كيلو لحم بقري، من نص إلى 1 كأس مسحوق البقسم، بصلة واحدة، 5 سن ثوم متوسطة الحجم، بيضة واحدة، نص ملعقة كوب قرنفل، ونص ملعقة كوب كبابة، وملعقة كوب واحدة من الفلفل الأسود والبابريكا والبصل والثوم والملح، وملعقة كوب من الكاتشب والخردل وصوص الصويا. أول شيء أبدي بخفق البيضة وأضيف الكاتشب والخردل وصوص الصويا، بعدين أضيف لها باقي البهارات المطحونة والملح والبصل المفروم ناعم والثوم المهروس. أخلطها تمام هذا الخليط حتى يتجانس، بعدين أضيف اللحم والبقسم وأعجنها. هنا بعد ما سويت كرات اللحم، أبدي أستخدم البريسر مال البرجر. أضع نايلون مدهون بقليل من الزيت وأفرد عليها كرة اللحم لتشكيل قطع البرجر بقطع متساوية الحجم. هاي الكمية اللي طلعت لي من كيلو اللحم 15 قطعة ونص الكوب مال البقسماط استخدمت، يعني هذا نص glass. وعندي ملاحظة أخيرة، من تشكلون البرجر لازم تخلوه بالفريز من ساعة إلى ساعتين، يلا تبدون تقلون حتى لا يتفتفت بالطاوة. وإن شاء الله يعجبكم وجربوه وبألف عافية.